ناكل بزاف الخضر، الكسره، نطيب بزاف الكسرة تاع القمح. Y a pas mieux que هذيك الكسرة تاع، نشوف النساء يروحوا يشريو الكسره، je suis pas contre النساء يشريو كسره برا، ما تشريش تاع الفارينه. وعلاه هما يبيعوا تاع الفارينه؟ parce que déjà الفارينه déjà راهي ما فيها والو ورخيصه، وكي تزيدي لها الخميره دوبلي لك la quantité. Par contre الكسرة تاع القمح، تاع الشعير، y a pas mieux، ما تحتاجيش quantité كبيرة تاع الخميره. عندك هادو، ناكل بزاف exemple الدقله، شوفي التمر، ما كانش احسن.